من بيروت ضحية الجنوبية في بيروت وقع تفجيران النهاردة أصفر عن 41 قتلاً وما يقرب من 200 جريحاً قرب إحدى الحسينيات طبعاً منطقة شيعية تابعة لحزب الله حتى هذه اللحظة في حدثين تفجيريين المسافة ما بين الحادث الأول والحادث الآخر 150 متراً فقط في عمليتين انتحاريتين واحد دخل فجر نفسه فسط مجموعة على ما تجمعوا الناس والمسألة امتدت دخل واحد تاني فجر نفسه اللهم احفظنا جميعاً واحفظ بلداننا العربية ولا تجعل الطائفية هي عنوان الحياة بيننا واحدة من مساوئ ورعب الطائفية اللي بيحاولوا يزرعوها في المنطقة وبعد أن كانت حرباً إسلامية مسيحية في وقت من الأوقات ونحن وأنتم والحروب الصليبية وتحولت الآن الحرب في منطقة الشرق الأوسط إلى حرب سنية شيعية سنية شيعية يعني المسلمين يخلصوا على بعض هتشوفوا ده حاصل في العراق هتشوفوا ده حاصل في سوريا هتشوفوا ده حاصل في اليمن هتشوفوا ده بيحاولوا يعملوه بصيغ مختلفة في مصر ربنا يحفظ مصر ولا ندخل في هذه المنطقة أبداً الشيعة طول عمرهم دخلوا مصر وما شيعوهاش وما قدلوش ما حدش يقدر يأثر في المصريين ولا في دين المصريين طريقة تدين المصريين طريقة مختلفة عن تدين أي حد في العالم الإسلامي بتقصنا بخلطتنا الصوفية السلفية الوسطية الأشعرية أقعد أقول زي ما أنت عايزوا خطوا كل المذاهب المدى بالشيع يدرس في الأزهر الشريف إحنا طلعوا بنا آه هم أقلية جداً نسب لا تذكر ولكن لهم اختيارة حاولوا يلعبوا بدأ في المنطقة في وجود الإخوان وكانت حتبقى يعني أنتوا فاكرين الحسن الشحاتة الله يرحمه اللي اغتلوه وضربوه وجرجروا في الشوارع لأنه كان شيعي نعم هو كان فجج وهناك من بعض المتشددين في كل الاتجاهات لكن في النهاية أدينا شايفين اللي حصل دول حتى الآن 41 قتيلاً حتى الآن ومثل مصاباً والرقم في سبيله للتزايد نتمنى أن لا يزيد أبداً وتكون الأرقم ما فيش حد يموت في مثل هذا الحادث البشا يعني تعزينا للشعب اللبنان الشقيق لإخواتنا في لبنان ونذكرهم مرة أخرى بلدكم جميلة بلدكم تستحق أنه أنتوا تحافظوا عليها لا يوجد منتصر ولن يوجد هانئ إذا كان حد بيستقوي بسلاحه أو حد بيستقوي بالخارج أو حد بيستقوي بدولة من الذي ينتمي إليها مذهبه كل ده زائل لبنان هي اللي جمع الناس لبنان البلد الجميل الساحر هذا الشعب العظيم المتفائل القدر على الإبتسام النازف غناءً اللي معرفش أبداً معنى الانكسار أو الهزيمة رغم ما مر عليه من السبعينيات والثمانينيات من حروب وضمار إلا أن هذا الشعب قرر واختار الحياة بيجي النهاردة حد بفكرهم بالموت